الهوس الأول الأرباع من 4 إلى 9. شويس باتخم خامن نيوتس شويس باب فران نيوارا شاوتسن دا فرعون دفجم درس أفور وورو في يوم هان صد بن آنا ودس إن ترزدا داس أفجرقو خن في يوم شاري هب سهرا يجأو إن جابي مو أو سخرا بتشاك مبرادين أوني داك وينام بشويس أشياء خن جم داك جيجن وينام بانودي أصدقا ناك جاجي خان باشاين دابك أكخم خامني الديوان وربن باك جنط فومو مبرادين هانراوي أول هيدن ببنا ومن دابك مون أفوه أرد فنجابي مو شيس جاني مو مبرادي إن أوصفت شوس جاني جول خانت مادي في يوم